بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي الكرام، أرحب بكم في درس جديد وفي صعوبة جديدة. Aujourd'hui, mes chers amis, je vais vous présenter le tréma. Qu'est-ce que c'est que le tréma؟ اليوم أحبائي الكرام سوف نرى صعوبة قرائية جديدة ألا وهي le tréma. متى نستعمله؟ وما دوره في الكلمة؟ قبل أن أبدأ درسي لهذا اليوم لا بأس أن أذكر المشتركين الجدد بالاشتراك في قناتي والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد، ولا تنسوا الضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو ومشاركته مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. Qu'est-ce que c'est le tréma؟ ما هو le tréma؟ Le tréma se place sur les voyelles I, plus rarement sur E et U. إذن لو تريما هي نقطتان نضعهما فوق الحرف I في الغالبية، ونادرا ما نضعه فوق حرف E و U pour signaler que la voyelle précédente doit être prononcée séparément. إذن نستعمل هاتين النقطتين في الحركات المركبة من دو فويل، ونضع هذه النقطتين لكي ينطق كل واحد منهما على حدة. مثل هنا لدينا O و E، لدينا حرفين متحركين O و E، دو فويل. فيما مضى كنا نقوم بقراءتهما قراءة أو صوتا واحدا، لكن عندما نضع نقطتين فكل واحد يقرأ مستقلا. كمثال هنا لدينا نقرأ نو أولا نو، ثم ال نويل. لدينا هنا الكلمة الأولى تتكون من أ و إي avec tréma. إذن نقرأ أولا ما إيس مايس، ثم الكلمة الثالثة أم بي gu ambigu. إذا لاحظوا معي هذه الكلمة، لدينا مي أ مع إي. إذا لدينا هنا حركة مركبة من حرفين أ و إي، إذا ينطقان معا مي. أما إذا قمنا بوضع لو تريما فوق إي فإننا ننطق أولا ما لوحدها، أي ننطق أ، ثم نضيف إليه إي، مايس أو مايس، مايس. في هذه الأمثلة dans les mots suivants on place le tréma sur la voyelle qui doit être prononcée. نضع le tréma فوق الحرف الذي يجب أن ينطق، يجب أن ينطق. إذن الكلمة الأولى ambigu، ambigu. في الأصل ambigu إذا كتب بU بدون تريما فإنه سوف ينطق بأمبيج مثل هنا. إذا هنا سننطق أمبيج، أمبيج، ولكننا نريد أن نسمع صوت U. إذا ماذا سنفعل؟ سنضع لو تريما فوق U لكي نلغي دور U هنا. ما هو دور U في الكلمة الأولى؟ وضعنا U لكي نسمع صوت G، لأننا إذا حذفنا U سوف تصبح الكلمة أمبيج إذا حذفنا U. Ce mot, si on enlève U, on prononce G. On a mis ici la lettre U pour faire entendre le son G. ولكننا إذا وضعنا لو تريما هنا إذن سوف نسمع صوت U، سيصبح ambigu. نفس الشيء بالنسبة للكلمة الثانية exigu، exigu. وضعنا لو تريما فوق U لكي نقوم بقراءته exigu. أما إذا جاء U بدون تريما مثل هنا سوف ينطق exig، exig.
إذن الكلمات الموالية contigu contigu ambiguïté ambiguïté. هذه الكلمة إذا قمنا بحذف للتغمة سوف تنطق ambiguïté. إذا وضعنا التغمة تنطق ambiguïté. exiguïté exiguïté contiguïté contiguïté sigu sigu aigu aigu. Maintenant on passe à une autre diapositive. لدينا هنا 4 كلمات. الكلمة الأولى، إذن تصوروا معي أننا قمنا بإزالة الأدغمة. كيف ستنطق هذه الكلمة؟ ستنطق gageur، ولكننا وضعنا الأدغمة فوق U. gagure gagure. إذن هنا يمنع قراءة G big. إذا ستصبح gagure. mangure. إذا أزلنا الأدغمة سوف تنطق mangeur. mangure. rangure rangure et vergure vergure. إذا الآن ننتقل إلى الشريحة الموالية. لدينا الكلمة الأولى ambiguïté ambiguïté. إذا أزلنا الأدغمة سوف تنطق ambiguïté، ولكننا إذا أضفنا الأدغمة ambiguïté. exiguïté exiguïté contiguïté contiguïté naïf naïf. إذا قمنا بإزالة الأدغمة سوف ينطق ناف. haïr haïr laïque laïque alcaloïde alcaloïde وليس alcaloïde. astéroïde وليس astéroïde إذا قمنا بإزالة الأدغمة. humanoïde humanoïde وليس humanoïde. ovoïde ovoïde. héroïne héroïne. celluloïde celluloïde. الآن ننتقل لكلمات أخرى. لدينا coïncidence coïncidence coinculpé coinculpé mosaïque mosaïque coït coït païen païen aïeul aïeul haïssable haïssable hébraïque hébraïque caïd caïd baïonnette baïonnette naïade naïade cocaïne cocaïne. في هذه الشريحة لدينا الأدغمة فوق E. Nous avons Noël Noël canoë canoë aigu aigu. إذا كان في آخر الكلمة فإنه لا ينطق aigu بل ينطق U. contigu contigu exigu exigu ambigu ambigu suraigu suraigu sigu sigu. Azerbaïdjan Caïman Haïti Koweït Thaïlande
تايوان، زايير، هاواي. أحبائي الكرام، إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. أمل أن يكون قد نال إعجابكم، وإن كان كذلك لا تنسوا الضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو، ولا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم. أما بالنسبة للمشاركين الجدد لا تنسوا الضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.